نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، ديال اواني شعيب. وصراحة البنات عنده هذاك الشيء زوين، حمقوني البلاطوات مع البلاطوات، ما نقولش خاصنا غير تيرموسات كويسات، صراحة شي حاجة زوينة. هانتوما يلا نتمنى ترجعوا تشجعونا، ترجعوا اللايكات. ولا عجبكم هذا الفيديو ردوا عليا، وما نتمنى تقولوا لي اللي عارف هذه لاش تصلح، اللي عارف علاش تصلح يقول لي علاش تصلح. يلا بسلام عليكم، ونتمنى يعجبكم هاد الاواني اللي خديت مع هاد شعيب، وان شاء الله بقى ان شاء الله نزيد عنده الناس تبارك الله، عنده عجد وعنده داكشي زوين. وكما تيقول لينا صراحة، كما تيقول لينا تيلوح لينا في اللايفات، راه داكشي.